عليكم. اليوم معنا تليفون لينوفو موديل زي 90A40 نظام 6.0 تغيير الإصلاح الآيمي تبعه. طبعا مثل ما الموقع رافعين لكم الروت والريكفري والبوت لودر تبعه، وإذا بدكم أنا بترككم الرابط تحت الفيديو. بعد ما فكينا له البوت لودر عن طريق الملف يكون الأون لوك، نفتح البوت لودر، بعدين بنفلش الريكفري موجود هون طبعا كله، وبعدين بننزل ملف الروت. طبعا هذا التليفون مروت. هلا بس علينا نفعل الكوم تبعه. خلينا بس نفعل الآدبة، خيارات المطور، تصحيح الأخطاء. تمام. طبعا رح نفعل ال OEM، رح نفعل الكوم عن طريق الكراك الميراكل. طبعا نختار هذا الخيار. هنا بنطلب موافقة وثوق. هذا بده روت، نعطيه صلاحية الروت. طبعا هون اعطانا غلط، نرجع نعيد العملية مرة تانية. مثل ما شفتوا هلا خلصت العملية واجا تعريف جديد، هو تعريف الكوم. طبعا مع الملف اللي حطيتلكم اياه تحت الفيديو موجود البرنامج تغيير الايمي، اخد هون الكوم لحاله. رح نحط نحنا ايمي من عنا بس مشان التجربة. طبعا 15 لازم يكون. وبس للتجربة. خلينا نشيك على الايمي الموجود على التليفون. تمام. هلا بنعمل اعادة تشغيل للتليفون. هلا اشتغل التليفون يا ابو سلمى ابي. مثل ما شفنا اخواتي، تم تغيير الايمي والحمد لله. هذا الفيديو برعاية حلبتك، فريق حلبتك.